هنالك أكثر من 60,000 نوع مختلف من الأشجار في العالم. أي منها هو المفضل لديك؟ تذكره جيدا، لأنه قد لا يكون موجودا لفترة أطول. في حين أن هناك ما يقدر ب3 تريليونات شجرة في العالم، فإننا نفقد من الأشجار بقيمة حوالي 27 ملعبا لكرة القدم كل دقيقة. هنالك حوالي 7.8 مليار شخص على هذا الكوكب. يولد 130 مليون شخص كل عام، أي حوالي 250 ولادة في الدقيقة. وهذا يعني أنه في الحد الأدنى يوجد 350 ألف شخص يحتفلون بعيد ميلادهم يوميا. لذا فنحن نتحدث عن زراعة الكثير من الأشجار. هذه ماذا لو، وهذا ما سيحدث لو زرع كل شخص شجرة في عيد ميلاده. إن تنفس الأشجار والنباتات هو الذي ينتج الهواء الذي نتنفسه، وتعمل الأشجار على منع حدوث الفيضانات وزيادة قيمة الممتلكات، وهي تمتص انبعاثات الكربون الضارة التي تعمل على ارتفاع درجة حرارة كوكبنا وتعرض حياتنا للخطر. إذن كم عدد الأشجار التي ستكون كافية لإنقاذنا؟ سوف نحتاج إلى 1,545 مليار شجرة لامتصاص جميع الانبعاثات. ولكن هل يمكننا الوصول إلى هذا الهدف؟ بافتراض بقاء عدد سكاننا على حاله تقريبا، ولا نلوث أكثر مما نفعل الآن، فسوف يستغرق الأمر 2.5 جيل من زراعة شجرة في عيد الميلاد لزرع 1.5 تريليون شجرة. ولكنها ستحتاج مساحة أرض كبيرة بحجم آسيا وأوروبا وأستراليا مجتمعين. ولكن هذا ليس سببا للإحباط، فهنالك عدد أكبر من الأشجار على هذا الكوكب مما كان عليه قبل 30 عاما. وتظهر الدراسات أن هناك ما يكفي من الأراضي المناسبة على الأرض لزيادة عدد الأشجار بمقدار الثلث دون أن يؤثر ذلك على الزراعة أو المدن. يمكن لمشروع غرس الأشجار الضخم أن يمحو ما يقارب 100 عام من انبعاثات الكربون، وقد يستغرق الأمر أيضا 100 عام لزراعة هذه الغابات. ومن المتوقع أن يصل عدد سكان العالم إلى 11 مليار في 100 عام من الآن. لذا قد يكون الوقت المناسب لبدء الزراعة هو الآن. في الوقت الحالي يعيش نصف سكان العالم تقريبا في المدن، ومن المتوقع أن يرتفع هذا الرقم بنسبة 70% بحلول عام 2050. وهذا يعني أنه سيتعين على المدن توسع والتطور إلى المناطق الريفية المحيطة، وهذا يعني عددا أقل من الأشجار والمزيد من الغازات السامة. إن شجرة واحدة فقط يمكن أن تنتج ما يكفي من الأكسجين ل4 أشخاص، في حين أن 100 مليون شجرة يمكن أن تمتص 18 بليون طن من ثاني أكسيد الكربون، وتوفر حوالي 4 مليارات دولار سنويا من تكاليف تكييف الهواء. وهي أيضا فعالة ضد الطقس البارد، حيث تعمل كالستورات الواقية من الرياح الطبيعية، وهذا أيضا يقلل من تكاليف التدفئة، وذلك بفضل قدرتها الطبيعية على التحكم في المناخ وقدرتها على تخفيف ضجيج حركة المرور الكثيفة في المدن. يمكنك على الأرجح تخمين سبب كون الأشجار مسكنات طبيعية للتوتر أيضا. في الوقت الحالي نفقد 7.3 مليون هكتار من الغابات كل عام، وهي مساحات تقارب حجم بينما. والعديد من مشاريع غرس الأشجار الضخمة تتعرض للإحباط بسبب الصراعات السياسية والاقتصادية، ناهيك عن القيود الجغرافية. ولكن طالما لديك حفنة من البذور في المناخ المناسب في الفناء الخلفي، يمكنك إحداث فرق من خلال زراعة شجرة صغيرة واحدة فقط. لذا حاول مساعدتنا في تنمية مستقبل أفضل.